يا هلا ومرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله كل بخير. فيديو جديد. والفيديو اليوم راح نكمل سلسلة كم يوم تشتغل بالأوبر لحتى تشتري تليفون آيفون 16 برو ماكس. اشتغلت من وقتها، اشتغلت نهار وما قدرت بعدين اكمل لانه توفى خالي. واليوم حنطلع على الشغل وحنكمل هالسلسلة، حنشوف حنشتغل كم نهار لحتى نجمع حق تليفون ايفون جديد. وهلا راح نطلع، واليوم سبت، وان شاء الله يكون، لانه النهار السبت بيكون شغل الاوبر، هذا النهار بيكون ممتاز. اليوم راح نطلع وان شاء الله نتوفق، وراح نشوف حنجمع خلال كم نهار حق التليفون الايفون، وبعدين راح نكون سوا حنروح نجيب التليفون. وخليكم معنا. ومثل العادة يا أصدقائي لا تنسونا بال like والاشتراك، واللي ما مشترك بالقناة أرجو اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وشكرا لكم. طبعا يا أصدقائي هلا راح نطلع وراح أشغل برنامج، لسه ما شغلت البرنامج. هاي شغلنا، هاي شغلنا البرنامج. ومثل العادة أنا على طول هون بمدينة سانتياسات عند البيت بشغل البرنامج وبطلع. بقى هون إذا كان شي حدا قريب هون بيعطيني، إذا كان حدا على الطريق باخده معي لأوصل لمدينة مونتريال، لأنه هنيك أكتر شي المدينة كبيرة وفيها كتير شغل. وهلا شغلت البرنامج وأنا أونلاين، وهلا راح نطلع، راح نشوف الله شو راح يوفقنا، لأنه صار لي 3 أسابيع ما اشتغلت، توفى خالي وكان أوضاع بلبنان كمان حرب، وما قدرت أصور وما اشتغلت كتير. وراح اشتغل من اليوم، وبدنا نكمل سلسلة كم يوم لنشتري تليفون، وبدنا نكمل سلسلة كم يوم لحتى تشتغل في الأوبر لتشتري تليفون الايفون الجديد. أنا اشتغلت أول نهار وبعدين صار معنا هالحالة وفاة وما قدرت اشتغل. وهلا راح نكمل، حنشوف كم نهار فينا نجمع حق التليفون، لأنه تليفوني قديم وبده، بدي على الحالتين اشتري تليفون. حنشوف، حنكون سوا، حنشوف كم يوم فينا نجمع حق التليفون وراح نطلع اليوم. ماشي، شكرا لكم، وتابعوا فيديو للأخير ودعمونا، وشكرا كثير لكم. والله صار شتاء امبارح شوي، سيارة موسخ، يمكن اروح اغسل السيارة. والبنزين امبارح عبيته، ما بعرف اذا بده شوي، بلكي اعبي بنزين كمان، ما بعرف لسه ما فيه والله. لا لا فيه، ما بده بنزين. راح اروح غسل السيارة وبعدين بطلع، لانه امبارح كان شتاء والسيارة كله مدبغ وفيها وسخ ما وسخ. رخيص، وعرفت يوم راح يغلى البنزين. امبارح عبيت البنزين كان اللتر ب 108 دولار 38 سنت، اليوم اللتر بدولار ونص. مشان هيك امبارح عبيت البنزين وعرفت راح يغلى، واليوم غلي صار دولار ونص. مشان هيك امبارح كنت معبي البنزين ورايح على المغسلة، بدي غسل السيارة واطلع، لأنه امبارح كان شتاء وسيارة عليها كله وسخ. حنغسل. والهون مغسلة انت بتروح بتغسلها، يعني في مغاسل بيغسلوا السيارة، بتفوت بتدفع 20 دولار وهو اوتوماتيك، بتفوت بيغسل السيارة بتطلع من الجانب الثاني. بس هون هذا المغسل كويس، بتحط 3 دولار وخمس معك 5 دقايق انت بتغسلها وتطلع. ال 20 دولار شوي غالي. هلا هذا انت بتروح بتحط 3 دولار وبتغسل سيارتك تطلع، يعني هذا احسن من هذاك، بتغسلها على كيفك وبتحط 3 دولار وخلصنا. على طول بيجي انا بغسل هون، ما المغسلة هذاك قليل اروح عليه. والله يا اخوان صار لي شي نص ساعة ما اجاني شيء يعني، وهلا اجانا اول زبون بيبعد عني 3 دقايق، راح روح اخذه، وهيدي مشواره طويل كانه بلكي رايح على المطار، وين رايح يعني، مش مشواره اكثر من 35 دقيقة، بلكي رايح على المطار. هلا راح اخذها وحدة اسمها اوليفيه، هلا راح روح شوفها بلكي رايحة على المطار وانا رايح على المطار باخذها معي. ولا مثل ما توقعت رايحين على المطار هودي. Hi, bonjour. Yeah, I'm going to the airport, yeah? Ah, oui. مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله كل بخير. طبعا والأخيرا الحمد لله خلصنا التحدي بعد ما اشتغلنا 8 أيام، قدرنا نجمع حق التليفون. وطبعا أصدقائي من أشياء حلوة والمميزة والحمد لله واحد يحس حاله إنه عايش بالنعيم. هون تشتغل بالكندا أسبوع. طبعا أنا مو كل شغلة تشتغل وخلال أسبوع تجيب تليفون، يعني أعمال حرة مثل الشغل اللي عم بشتغل هذا بيعتبر أعمال حرة. اشتغلت كتير بطالع كتير، اشتغلت قليل بطالع قليل. يعني مثلا إذا اشتغلت بالمعمل، اشتغلت بالويلمارت، اشتغلت بالشغلة تانية، هذا بدك شي يمكن 20 يوم أقل شي لتجيب حق التليفون. بس الأعمال الحرة يعني خلال أسبوع فيك تجيب تليفون. والحمد لله بعد ما اشتغلنا أسبوع توفقنا وجبنا التليفون. وهلا راح نطلع على المحل Best Buy. أنا طالب تليفون من هنيك وراح نروح نجيبه وحنكون سوا إن شاء الله. بحكي هون عن الأعمال الحرة يعني، لكن إذا كنت مثلا شغال بالمعمل، شغال بالويلمارت، شغال بالماكسي، يعني شغال بدك أقل شيء تقريبا شيء 20 يوم، 25 يوم لتجمع التليفون، حق التليفون. بس لما تكون تشتغل أعمال حرة، هذا إذا اشتغلت كتير بتطالع كتير، اشتغلت قليل بتطالع قليل. والحمد لله بعد ما اشتغلنا أسبوع وجمعنا حق التليفون، وهلا راح نروح نجيب التليفون. أنا موصي تليفون عند المحل اسمه Best Buy، هلا راح نروح لهنيك ونجيب التليفون. وشكرا لكم، لا تنسوا متابعتنا، وشكرا لكم. Bonjour Mohamed, ça va? Oh bien. J'ai besoin de téléphone. Est-ce que vous avez reçu l'écran? Je pense que oui, il faut que je vérifie. Ah, ok. Désolé. هواي داري بقول. Il y en a les couloirs? C'est que je vérifie. هاي جينا جون دي ورا. ها ها 16 Pro Max. عليه 16 Pro Max. التليفون هذا هو. كبارة. كتير حلو. التليفون هذا حلو. C'est qu'il y a bouton à جر. Nouveauté. تعمل cover. لوني قلت كبارة. داري ورا بجولاتي شو دي التلفزيون. ابو قسم التلفزيون. التلفزيون ما ها؟ هاو مازال عليه. ابو قسم التلفزيون. ها؟ كريستيان التلفزيون ما يفوت. شو جوان؟ كده. LG. لا LG ما اي ما كي. اخيرا سوني. لا. لا LG لا. ساك تلفزيون ما كي. ها؟ بابايا. ايه هوا ساعة زر. كاميرا. عمارة. ورا كي جي هاي ساكن ليه كاميرا كي ساكن جي كاميرا. لا أبو ما كي كاميرا فلوق من. ها بابايا. يا أبو ما. كاميرا هم كيف هذا سوني. ورا ورا يفوت. هوايا؟ لا لا يا كيف يفوت. شو؟ شو جي سايز؟ جون ورا؟ هواي 16 Pro Max. 16 Pro Max. 256 GB. اشتغل تليفوني ما كيجيبه. لوني قد كبارة. جون هم كيجيبه. إيما خوسي هذا. ايه سايز اول كبارة. جون كجون دغيت هاي يورو. شو؟ هذا 13 Pro. iPad Pro. وسيك هذا ايروسي. يا ري. Pencil Pro. شو؟ ايه. ولا 1400. iPhone 16 Pro. ليه؟ ايش ما خرب. ديور. جون ديور. شو؟ معبود غاريو. MacBook لفر نور ساكنة. C'est ça. كاسكو ده. ابجي كوني كداري يجي واحد دوري برضه ابجي جي على العوبة جون كي جون بي كاسكو داري. ها. كوني جون. Regarde French. ابجي قسمية العوبة. كو كاسكت دبلو؟ ابجي قسمية العوبة. كريسا هو كشوفن. خدك يسيبك. چه؟ سك كده عمجي لعبة من تشتو. جون هذه سيك. يسيبك. عم شلون؟ تو مساك مان. لا ماني أبو. تجي تشوفك. تادي. وي كاسي. Oh لا لا تكيسيبك. هو كريسا. عم شنو تتدبلو. جنكا كي بوكس المدخنة. لا لا. لا لا. Oh non. كوساك جون مساك تدايا. أبو كيوسك. Allez, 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 là, là, là-bas, là-bas, là-bas. Among Us. Among Us. Eh, regarde, il y a Among Us. جون مساك. Green, red. عم اللعبة دي أبو جي شي بلاي ستيشن هاي. يا ورا جون ورا. دي بس ورا. كيكي هو السالشالو. أبو جي بسكليتة. Électronique à voiture. إلكترونيكا. Oui, regarde. جون دي ورا بس. C'est électronique. جون. John, viens. يا اري دي ورا مان شو تليفون. ها. چی هو؟ Regarde, brosse à dents électrique. بروس لي هنا. ابجي قل بكن يا سراي. تعلق لك vont marquer que John Chuker et micro explosé que. ها. شلو يبا؟ ورا ام هذا. دي ورا. دي جون بوجو كيف احكي؟ سامسونج. دي بوجو. ايه موريالا. افاي موريالا. وي ما اظن اللون كذا. Attends, attends, ايه. اوزي جون جاني كرتبي هادشي اوزي. اوزي مرسيدس هو. مرسيدس. رندن مرسيدس. انا عجبني. دي ورا جون بس. غاني كر دي ورا بس ما. تجيب بيها. Lewis Hamilton. I mean, he pulled off some impressive feats out there on track today. دي يلا دي. What an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who's joined us. والآن يا أصدقائي راح نفتح ال unbox للتليفون الجديد، وهذا هذا لونه صحراوي، وأنا متحمس كتير لأفتحه ولأشوفه. بس انا فتحته بالمحل لانه ركبوا لي السيم وهلا راح وحطيته بالعلبه وجبته. هلا راح نفتح التليفون وبنشوفه. وهلا راح نفتح العلبة، وانا متحمس كثير لافتحه العلبة لانه هنيك فتحوا لي اياه، وانا جبت اللون الصحراوي جديد. هذا هو، جبته اللون الصحراوي جديد، وبيجي بالعلبة بس معه الشحن، ما بيجي معه شيء. اللون الصحراوي جديد ما شاء الله. هذا هو. وعطوني معه بيت للجهاز cadeau مكتوب فيها اسم القناة، وهذا كمان عطوني اياها مع cadeau بيت للجهاز. هاي ركبنا البيت طلع هيك. هي هذا هو. وطبعا هذا هو التليفون ال iPhone الجديد، iPhone 16 Pro Max. انا اشتغلت اسبوع وقدرت اجيب التليفون. وبدكم تخبروني انتم كمان ببلادكم بدكم كم يوم لتشتغلوا لتجيبوا تليفون ال iPhone الجديد 16 Pro Max. وشكرا لكم، شكرا لكم، ولا تنسونا بال like والاشتراك ودعموا القناة وشاركوا فيديو. وشكرا لكم كلياتكم، شكرا.